حبيباتي السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. كما كتشاهدوا معايا جيت نشارك معكم التقضيه ديالي ديال ليدل. بقاو معايا باش تشاهدوا كل شيء ان شاء الله، ونتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. وفي الفيديو القادم غادي نشارك معكم كيفاش غادي ننظم التقضيه ديالتي في الثلاجه، ونعطيكم واحد النصائح ولا لي زاستيس زوينه بزاف. اول حاجه خديت لا طوماط، هذه بيغي دو طوماط اللي ما تكونش فيها الكونسيرفاتور اللي دائما تنشاركها معكم. بالنسبه انواع ديال لي طوماط كنشري لاصوص طوماط هادي، وكنشري طوماط هكا او مورسون، وكنشري الطوماط كونسيرف ديال الحكيكات الصغار. هاد المره ما شريتهمش حيت مازال عندي في ستوك. بالنسبه لهادو خديت منهم 3. وهاد الطوماطو مورسون انا كنشريها باش كنديرها مثلا بغيت ندير مطيشه والبيض، ولا بغيت ندير تكتوكه يعني فلفله ومطيشه ولا زعلوك، دائما تيكون عندي هادو دائما واجدين هكا في الستوك. وهذه بالنسبه لي كنستعملها في لي صوص طوماط. بالنسبه للطياب الا بغيت نطيب كنستعملها يعني السيمانات كثيره. وبالنسبه للطماطم الصغيره هذيك ديال الكونسونطري كنستعملها انا فقط لهي الحريره. ما خديت هنا 3. هنا خديت العسل. بالنسبه للعسل لا كونتيتي كتكون فيها 500 غرام. خديت 2 انواع ديال العسل. هاد العسل صراحه بجوج بهم كيعجبوني، بجوج بهم ديال الليدل كيعجبوني. وعلاش كنشري بالضبط هاد القريعات غادي نوريكم من هنا لقدام علاش كنشري بالضبط هاد النوعات ديال القريعات. هكا غادي نجمع واحد الغونجمو كبير وغادي نديرهم في التنظيم ان شاء الله، لحقاش هما في السده ديالهم زوينين بزاف. بالنسبه للعسل كنشريهم بجوج لحقاش بجوج بهم زوينين. مره كنستعمل هذه ملي كتسالي لي هذه كندير هذه. دابا باش نعمر انا الستوك ديالي ضروري كنشري بزاف. هنا خديت قرعه ديال هذا الكورنيشون كما تشوفوا. بالنسبه للكونتيتي فيه 670 غرام. خديت وحده. خديت الطوماط هذه تتكون في الزيت، راها طوماط سيشي. وخديت قهوه. بالنسبه للقهوه انا كنشري هذيك الحبيبات ما قيساش قيسي هذه، انا مولفه كنشريها من لوكلا. مي مشينا ليدل في الاول شريت هاد القهوه هذه تكون شويه مطحونه. علاش بغيت بالضبط هذه باش نحتفظ بزاف لحقاش كنبيعهم لي غونجمون. وخديت هاد القهوه نجربها. كما قلت لكم انا عزيز عليا ديال الحبيبات بزاف. هنا خديت الطون. بالنسبه للطون خديت هذا اللي تيكون بالزيت عاديه. خديت 2 حيت مازال عندي في ستوك. خديت لي زيرب دو بروفونس، وخديت الثومه، وخديت البصله. بالنسبه للثمن ديالهم هما الوحيد اللي كيتباعوا رخاص تنقولها دائما يعني في ليدل. بعض الناس اللي كاينين حداهم الدي راه الدي كيبيعوهم رخاصين. بالنسبه لنا ليدل هي اللي قريبه لي كناخذ منها دائما. هذا بارابور لوكلا تيكونوا غاليين بزاف. كنشري لي زيرب دو بروفونس هذه كنستعملها دائما، تتعجبني نستعملها اما في البيتزا، عندي حتى الزعتر كنستعملها، ولا غالبا كنستعملها في لي بات. كتجي زوينه في لي بات، ولا لاصوص شامبينيون كتجي هائله بها. هنايا في خلاص الثومه غبره ضروري منها. وهنا البصله هذه كنستعملها مثلا بغيت نطيب الشعريه، ما بغيتش نستعمل كاع البصله نهائيا. يعني الشعريه مرقه اللي كنديروها دائما بحال هكا بالليل، ولا بغينا نطيبو مثلا محمصه ممكن نستعملوا هاد البصله كتجي صراحه زوينه. كما تشوفوا معايا هنا خديت هاد القرعه اللي تكون فيها شي 5 انواع ديال البزار، يعني بالالوان ديالهم تيكونوا ملونين تمايا. تيكونوا صراحه زوينين وطريين. يعني ملي كتبغي في الاخير في الاكل ديالك كديري البزار طري كطحنيهم، وميم طور تيكون فيها حتى الحبوب ديال القزبور. صراحه زوينه وعمليه، والثمن ديالها راه رخيص ماشي غالي. هنا خديت خميره ديال الكاطو. هذه فيها لا كونتيتي 11 غرام. صراحه افو كانت تكون فيها 15 غرام، كانت زوينه بزاف. مي مؤخرا ولا كيجيبوا كل مره كيجيبوا شي نوع مختلف تيكون فيهم 11 غرام. خديت فقط وحده. هنا خديت ستيك. هذا بالنسبه انا مولفه كنشري الخضر، قلت هاد المره نشري هذا اللي لونه ازرق. هذا ما فيش صونسي دالومنيوم وصون الكول. غادي نجربو ان شاء الله. والثمن ديالو كما عارفين في ليدل كيديروه رخيص بزاف، يعني ما غاليش كاع. هنا خديت عصير ديال الحامض ولا جو دو سيترون فيه 200 مليلتر. هنا خديت الصابون ديال اليدين كما كتشوفوا. هذا دائما كنشاركو معكم. هذا تكون فيه بالحليب والعسل. صراحه كيعجبني زوين بزاف. بالنسبه لليدين ما كيخليش يدين حروش ولا شي حاجه. كنشري انا هذا اللي تيكون فيه 1 لتر، وكنديرو في قريعات. شي مرات لما لقيتوش كنضطر نشري داك القريعات ديال البلاستيك اللي كيكونوا فيهم. غير كان هذا تيكون موان شير اللي تيكون فيه البلاستيك. بالنسبه لمواد التنظيف هنا خديت كما تشوفوا معايا هنا
خديت هذا صابون دو مارسيل، وهذا ديال الزاج. بالنسبه ديال الزاج انا مولفه كنشري ديال لوكلا. بالنسبه الصراحه ديال لوكلا موان شا اللي تيكون فيها هكا زرق، مي هاد المره شريته من ليدل، قلت نجربو علاش لا. وهنا خديت صابون دو مارسيل. صابون دو مارسيل زوين هذا. بالنسبه الا كان عندك لي تراس، يعني كيحيد لي تراس مثلا من الحوايج، حتى في الحوايج كتقدروا نديروه. يلا تنفابوريو هكا شي حوايج ولا شي حاجه، سيرتو الا كانوا فيهم ليدام، وكتسدري في الماكينه ديال الصبين ديالك عادي كيتصبن. ولا باش تنيطويي مثلا البوطه ديالك، ولا تنيطويي كذلك الحيط ديالك حتى هو زوين. سورتو ما صافون ماسي ما فيش لي برودوي شيميك ولا جافيل ولا شي حاجه. هادو اللي شريتهم. وخديت جافيل. بالنسبه لجافيل خديت هذا، حيت جافيل سبراي راه عندي في ستوك ديالي اللي هذا ما شريتوش. خديت جافيل هذا اللي كيتخلط مع الماء. هذا ما كنشريش دائما، مره في شحال، يعني كيدوز لي مده طويله بزاف. انا كنستعمل داك جافيل سبراي، راه ديجا كما قلت لكم عندي في ستوك. بالنسبه للشامبوان هذا الزوج ديالي هو اللي خدا، كيستعمل هذا اللي فيه 7 ديال لي بلونط. بالنسبه له كيجي زوين، وهو اللي مولف كيستعملو. هنا خديت جي دورونج 1 لتر دمي. انا خديت شيبس هذه ناتور تكون فيها 6. هذا بالنسبه لولدي، ما كنعطيهالوش ديما ولكن مره. بطبيعه الحال ما نساش راسي خديت هذه الشيبس الونسيان. هذه تتكون صراحه زوينه، كتعجبني بزاف. صيفطو هذه كاينه تتكون ناتور وتيكون فيها الميطا. انا نورمالمون كنشري ديال الميطا. المهم خديت هذه دابا. بالنسبه لي بات خديت جوج انواع ديال لي بات، حيت مازال عندي كما قلت لكم كاين شي اشياء كنشريها من ليدل، وكاين شي اشياء كنشريها من لوكلا. بحال هادو خديتهم من ليدل. هذه ديال لي بات ديال ليفيس، وكتعجبني حتى لي بات ديال البابيون، صافي لونطو ما جابوهاش. المهم خديت لي بات ديال ليفيس. كاينين جوج انواع ديال لي بات ليفيس، انتبهوا بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. كاين لي بات ديال ليفيس اللي تكون صغيره اللي كدير 3 مينيت باش كطيب، وكاين اللي تكون هذه اللي تكون شويه غليظه. بالنسبه للاخرى صراحه زوينه، لا كنتي بريسي زربانه ولا شي حاجه ومشغوله شي حاجه لوليداتك دغيا تعطيهم، ديري هذيك لي بات صغيره، هذه تكون رقيقه. مي هذه كتاخذ شويه ديال الوقت في الطياب، ولكن كتكون زوينه. وخديت هنا طاغياتيل. بالنسبه للطاغياتيل تتعجبني بزاف، سورتو كنديرها بلاصوص، هذه لاصوص بلونش يعني بالكريمه وفيها لي زيبينا. يا سلام كتجي زوينه. غادي نخليكم في الصوره ان شاء الله هنا ديال الطبق كيفاش كتجي، ونشاركها معكم في القريب باذن الله الا بغيتو طبيعه الحال وصفه. هنا خديت لا فارين. بالنسبه لا فارين خديت فقط 4 كيلو. خديت لي ساك ديال كونجيلاسيون كما كتشوفوا ريفيرمابل، كاتبين هنايا فيها 15 حتى 3 لتر. هذه اول مره كنشري هادو، انا شريتهم باش ننظم بهم المجمد. ان شاء الله غادي نشارك معكم حتى التنظيم ديال الثلاجه، كيفاش غادي مجمد بالضبط، ثلاجه ومجمد بجوج بهم غنشاركها معكم. كيفاش غادي بعد ما نتقدى هاد ليكوس، يعني بعد ما نشارك معكم هذه غادي نشارك معكم يعني الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله غادي يكون تنظيم خاص بالثلاجه، كيفاش غادي ننظم الثلاجه ديالي والمجمد طبيعه الحال. خديت هادو كما قلت لكم كيتسدوا هكا، فيهم 15 وحده. هادو باش ننظم بهم ان شاء الله كما قلت لكم المجمد ديالي. خديت يلا وحده فقط. هنا خديت لي بابي كويسون. بابي كويسون دائما كننصحكم بهاد لي بابي كويسون، لحقاش كيكونوا لي في مفرقين، كل وحده تتكون بوحده، فيها 30 في. ديجا شريت ديال لوكلا، ولكن كندور كنشري هذا ديال ليدل، مي ما مسلقاش صراحه، تنحس بشي حاجه ناقصه. سورتو هذا زوين بزاف، والثمن ديالو راه رخيص بشي 39 سنتيم. خديت هادو اللي تيكونوا مملحات ولا لي سناك، هكا فيهم مملحات، فيهم لو فروماج بلي مونطال، فروماج ديال لي مونطال فيه 100 غرام. خديت مايزينا، وخديت لا شابلور هنايا. خديت شوكولا نوار فيه 52% ديال الكاكاو 200 غرام. ديجا راني شريت ديال لوكلا، ولكن كيعجبني ديال ليدل صراحه زوين. خديت واحد. ساك ديال كونجيلاسيون
هادو فيه 15 الصاك، وكل صاك فيه 24 كلاصون. هذا زوين بالنسبه لبغيتي تستعملي كلاصون، دائما يكون عندك لي كلاصون هكا في الكونجي. غادي نعمرهم معكم وغادي نوريكم كيفاش دايرين، باش ان شاء الله ملي كتبغي تحتاجي الكلاصون يكون ديما واجد عندك. هادو بعد ما كتعمريهم بالماء وكتجمدوا راه فقط كتقبضوا تتلوحيهم، يعني كيتقطعوا، ما نعاودوش نستعملوهم مره اخرى. انا خديت كوش كيلوط يعني رقم 5 بالنسبه لولدي مازال كيستعملهم سكري بالليل وصافي. فيهم 5 فيهم 20 وحده. هنا خديت لا كريمونتيير، خديت هذه فيها 30% ديال لي ماتيير غراس. سمحوا لي ولدي شويه عيان. فيها 30% ديال لي ماتيير غراس. هذه كنستعملها للطهي، وكنستعملها كذلك مثلا بغيت ندير طارت ولا شي حاجه، ولا الباتيسري اون جينيرال كنستعملها. يكفي انا كيما تبغي تستعمليها في الباتيسري ولا في لا كريم باش تطلعي كريم شونتيي، ضروري تكون عندك في الثلاجه، ولا ديريها في المجمد واحد ربع ساعه، ولا تبيتيها ليله كامله في الثلاجه. كي كتجبديها مباشره كتضيفي عليها يعني السكر تقريبا 2 حتى 3 على حسب الحلاوه كيفاش كيبغي الواحد، لقاش هي ما فيهاش نهائيا السكر. وكتطلعيها غير وكان يكون عندك لوبول غادي تطلعي فيها الكريم شونتي تكون بارده. هذه النصيحه اللي نقدمها لكم. اش بغيت نقول لكم؟ بالنسبه للطهي مباشره يعني من البلاكان، انا ما كنديرهاش في الثلاجه، حتى الا كنبغيها نستعملها شي حاجه في الحلويات ولا شي حاجه كنستعملها، كنجبدها نديرها في ليله قبل كنديرها في الثلاجه احسن. ولا في الطهي مباشره كنجبدها وكمل البلاكار كنديرها تنطيب بها. المهم خديت منها 2 كما تشوفوا معايا هنايا. دائما اي حاجه كنشريها كنفيريفي لا دات بروموسيون ديالي. وهنا خديت كريم ليجير، هذه فيها 12% ديال لي ماتيير. هذه اول مره غنشريها فقط باش نقصوا من لي ماتيير غاز اللي شريتها للطهي خلاص، يعني تكون للطهي. خديت له غير بسمتي من ليدل كما تشوفوا. انا مولفه كنشريه من لوكلا، مي هذا اول مره غادي نجربه، ولكن غادي يكون بحال ان شاء الله. الا كان شي فرق غادي نقولها لكم من في الفيديوهات القادمه ان شاء الله مع التقدير اللي كنشارك معكم. شوفوا هنا كيفاش دايرينهم، فيهم 125 250 375 500 625 750 875 كيلو. عندك كيلو يعني مقسمه على حسب اللي ما عندوش الميزان يدير الكونتيتي اللي تناسبوا على حسب افراد العائله طبيعه الحال. هنا خديت دونتيفريس. بالنسبه للدونتيفريس دائما كنشارك معكم هذا اللي ما عمري ما نبدلو، اللي فريمون زوين بزاف، والثمن ديالو رخيص بشي 55 سنتيم هكا. هنا خديت هذه الحلوه ديال كما كتعرفوا الحلوه الفليه ديال زمان بحالها صراحه زوينه. بالنسبه لك عندك مال دو غورج ولا شي حاجه كتاخدي وحده راه افيكاس. انا كناخذوها كوم ميديكامون بحال الدواء. هنا خديت لي كومبوت. خديت هذا بوم بوا بالنسبه لولدي، خديت له هذا بوم بوا، وخديت بوم بيش. هادو تيكونوا فيهم هكا 4. كل مره شنو كنشري له، يعني مره كيبغي ياخذ لي كومبوت، يعني كيفضل ياخذ لي كومبوت على ياكل دانون. انا خديت هذا باك ديال لي موشوا كما تشوفوا فيهم 3 6 9 12 15 ما 15 هي 15 كما شفتوا 15 الباك، وكل باك يكون فيه 9. هنا بالنسبه للمشوار هذا باش زوين لحقاش الفورما الصغيره، راه كاين الفورما الصغيره وكاين الفورما الكبيره. كان مؤخرا الزوج ديالي اللي شراه وصراحه عجبني، حتى الكاليتي ديالو زوينه، يعني بالنسبه يكون عندك في الصاك ولا شي حاجه زوين هكا. خديت هذا الباك هذا المشوار، وخديت هذا الباك ديال لي موشوا هكا اللي تيكونوا تيتحلوا. بالنسبه للدار واحد صوتو الوليدات الصغار ولا واحد الكبير لا مروح ولا شي حاجه مزيانه، تيكون فيهم 90 حتى الكاليتي ديالهم تتكون زوينه بزاف. انا خديت البان دومي. بالنسبه هذا كناخذ اللي تيكون كومبلي. خديت 3 واحد ديجا راني بديت نستعملو، دونك خديت 3 كما تشوفوا معايا. هنا خديت بروسادون بالنسبه لولدي الصغير، كنشري له دائما هادو، يعني ضروري يكون عندي وحده في الستوك، يعني ملي كنحل هادو ضروري كما كنقول لكم وحده في الستوك باش ملي كتقدم تكون عنده ديجا وحده، ماشي تتقدم ملي كتشوفها عيات بروسادون ديالو كندير. بالنسبه للدونتيفريس اخر مره كنت شريت له من لوكلير ديال فراز، مي انا كنفضل ديال ليدل، ما عنده دونتيفريس ما شريتلوش. هنا خديت البيتراف، هذه فيها 3 فيها 500 غرام، كاين كيكونوا 2 كبار فيهم 500 غرام. انا خديت هكا هادو اللي فيها 3.
هنا خديت الفلفله اللي فيها 3 الالوان. هنا خديت الثوم، هذا تيكون فيه 2 كيلو كما تشوفوا، كاين الاحمر وكيكون اللي تيكون خضر. حنا خدينا هذا اللي احمر. هنا خديت الموتزاريلا اللي تكون فيهم كرات صغار، هذه الثمن ديالها تدير 99 سنتيم، وكتكون كاينه موتزاريلا اللي تكون في البلاستيكه كره وحده كبيره. هنا خديت الماسكابون، بالنسبه للماسكابون كيبيعوا رخيص. وخديت الزبده اللي تتكون دو ميسيل هكا، هذه بالنسبه للماكله كتجي زوينه. وخديت هذه مارغرين فيها 70% ديال لي ماتيغ غاز الكويزين باتيسري. انا تعجبني ندير بها طاطو بوم صراحه، كتجي زوينه بها بزاف، يعني العجينه ديال الصابلي ولا لي كيش كتجي بها زوينه. بالنسبه للكيش الا كنت غندير الكيش كنفضل ندير الزبده الاخرى، مي بالنسبه لي باتيسري ولا لي غاتو كنستعمل هذه كتعجبني. هنا خديت الفرomاج، بلاصه الفرomاج خديت هادو ديال تريونغل. بالنسبه لي الفرomاج خديت الفرomاج هذا ميمولات، وخديت الفرomاج ديال ايدام. كل شهر شنو كنشري انا؟ بالنسبه لي وليت كنشري فرomاج هكا عوض نشريه غابي، كنقبطو كنديرو راسي كنديرو غابي، اما كنخلطو ولا كندير شي تنخلطو ولا كندير كل ساشيه هكا بوحده. بالنسبه ملي كنبغي الفرomاج يكون عندي ديجا عندي في المجمد راه واجد ديجا راه محكوك وكلشي. غادي نشارك معكم نضيف كيفاش كننظم ثلاجتي كما قلت لكم في الفيديو القادم ان شاء الله. انتظروني باش تشاهدوا الفيديو القادم، يكون بزاف ديال النصائح بالنسبه للخضره ولا بزاف ان شاء الله. بزاف يشاهدوا الفيديو حتى بقاو متبعين زعما القناه ديالي ان شاء الله، وغادي تستافدوا منها باذن الله. بالنسبه للفرomاج خديت هذا فيه 310 غرام، هذا فيه 455 غرام. كل مره شنو كنشري بحال هاد الشهر مثلا شريت الميمولات الايدام، لو موا بروشين ان شاء الله غنشوف الفرماج اللي ناقصني. بحال هكا كيعجبني انا هذا بزاف الميمولات، مي كندخل مره كنشري الكودا، مره كنشري الايمونطال، على حساب شاك موا شنو كاين، باش هكا تيكون عندي انواع كثيره ديال الفرماج. وكنشري الفرماج ديال الموتزاريلا اللي شريته من لوكلا. بالنسبه لولدي الصغير خديت له هادو ديال الفريز، تيكون فيهم 4 فقط، المهم حيت عزيز عليه الفريز خديت له هذا. هنا خديت كريم ديسير كراميل، يعني كيكونوا كاين فيه انواع بزاف، كاين الكراميل ولا البيستاج ولا الشوكولا، بقيت بزاف الانواع، فاني كذلك فاني. المهم انا جبتي كراميل. وبالنسبه للشوكولا انا كنت شريت واحد من لوكلا ديال الشوكولا، هذا شريته باش ندير به ان شاء الله واحد طاقه كلاصي بها كتجي غزاله ان شاء الله. كانت شتا عند الاخت ديالي ملي مشيت للمغرب وعجبتني، وقلت ان شاء الله نشاركها معكم في هذا التمر، كتجي زوينه بزاف ان شاء الله نشاركها معكم باذن الله من هنا لقدام معكم. هذا فيه السكر دوكان، يعني بالقصب السكر صراحه زوين. وسمحوا لي بحيث ولدي راه تيكح شويه راه عيان، يعني فيه هذا 16 بو، اما كنشري من ليدو ولا كنشري من لوكلا، راه بحال. وهنايا خديت هذا ناتشور كما تشوفوا، هذا خديته فقط باش كما تشوفوا راني خديت واحد باش البارح بالطبور، حيت التقديات تقديتها البارح وما عادش شاركتها معكم. هذا كنستعملو باش ندير المخبوزات ديالي اون جينيرال كامل، سواء الخبز سواء السفنج سواء الخبز السفنج البطبوط المسمن، اي حاجه ديال المخبوزات ديالي كنستعملها. ولا بلي صوص مثلا بغيت نستعمل لي صوص تيكون فيهم هكا بدانون، كنستعمل هاد الدانون. هنا كما تشوفوا معايا خديت لي كاروت هادو سيرجولي اون رونديل. واخا تنشري خيزو طري راه شريته من لوكلا، مي غادي هذا دائما تيكون عندي في المجمد، ربما ما تيبقاش عندي خيزو ولا شي حاجه، ضروري تكون عندي خضره هكا في المجمد. هنا خديت بانان، خديت هادو لي بواسون هكا باطوني. بالنسبه لولدي كيبغي هذا خديت له تيكون كولا دالاسكا فيه 30 وحده. كاين الفورما هذه دوبل اكس ال، وكتكون الفورما اللي صغيره هذه تتكون موان شير على قيتوال زعما شريوها. دائما دوبل اكس ال تتكون موان شير على الشكل العادي اللي تيكونوا. وهنا كما تشوفوا معايا خديت الكريك اللي فيها 3 كيلو ونص، هذه قيسها على سم 70 الكيلو، قيسها رخيصه وشريتها.
واش نقول لكم، انا مولفه كنشريها من لوكلا، مي هذه الغليظه هذه شريتها باش نديرها مثلا لا بغينا مثلا الفريش، وكذلك الا بغيت ندير الطوغطيل بطاطا والبيض. اما بالنسبه ملي كندير لي ساندويتش انا كتعجبني داك الفريت اللي رقيقه، راني خديتها من لوكلا. يعني كما عارفين كاين شي اشياء اللي كنشريها من لوكلا وكاين اشياء اللي كنشريها من ليدل. هذه كانت رخيصه وخديتها فيها 3 كيلو ونص، غادي دوز لي مده طويله ان شاء الله. خلاص بطاطا والبصله عاديه هذو كنشريهم من المغازان ديال العبره. بالنسبه لهاد التقديه كما تشوفوا معايا، بالنسبه للثمن ديالها باش جاتني هاد التقديه كامل ديال ليدل جاتني ب 95.67. هاهي كما تشوفوا معايا تكون واضحه، هاهي 95.67 اورو. حبيباتي بالنسبه للنصيحه اللي نقدمها لكم قبل ما تمشيو تتغداو، ضروري نشوفوا شنو عندنا في الستوك ديالنا. مثلا بحال الصابون ديال غسيل الاواني ولا ديال التصبين، ديجا راه عندي من كانوا بحال هكا ديال التصبين كان رخيص، كان واحد كتشري اشوتي ودوزيام كتشريه موان شير على تيكون مواتي بخي، واش 50% ولا 70%، كنت خديت منهم بحال هكا شي 4 هكا جاوني رخاصين. بالنسبه للصابون ديال الاواني ديجا عندي، وهادو فقط الاشياء اللي شاركتها معكم ديال ليدل. بالنسبه ديال لوكلا غنشاركها معكم فيديو قادم ان شاء الله. كذلك بالنسبه للتقديه ديال الخضره ولا مثلا الكزاف داكشي كنديرهم ابار، الخضره كنديرهم على حساب شي اشياء كنشريها من لي ماغازان بحال من ليدل ولا لوكلا على حساب فين مشيت الاول ولا شي حاجه، وشي اشياء كنشريها من المارشي لحقاش المارشي قريبيه كنتغدى التقديه ديال الاسبوع. بحال مثلا نحتاج لقامه، القزبر معدنوس، مطيشه، شي اشياء بحال لي فخوي كذلك تما كنشريهم باغ سومين. فقط هادشي اللي كاين من كنشريو من المارشي. نصيحه اللي نقدمها لكم، ضروري قبل ما تمشي تقداي ضروري كديري واحد الدوره الستوك ديالك وتشوفي الاحتياجات ديالك، وكديري ورقه ستيلو وكتقيدي. مثلا انا بحال في ليدل اما الاشياء اللي تقديتهم يعني كاملين شريتهم. عندي ديال لو كلير بوحدو تا هو تنديرو ابطا. عندي 4 ديال التقديات اللي كنديرهم هنا كما تشوفوا معايا. عندي ديال ليدل ولو كلير، وعندي هنا الكزار بوحدو وواحد العربي بوحدو. هو كذلك حتى هو تيبيع اللحم، ولكن انا كنفضل هذا كنشري عنده اشياء بوحدها. الكزار هذه جاتني حدا لوكلا، يعني ملي كنمشي نتقدى لوكلا كندوز عنده، وهذا كنمشي عنده ابا، يعني ماشي ضروري نمشي عنده دابا. هو كنشري من عنده الحليب لحقاش الحليب كيبيعو رخيص. كذلك كنشري من عنده بحال سميتو السميده الرقيقه ولا المويان بالنسبه للحرشه كنستعمل كنشري الذره. القطاني كذلك كنشري من عنده، اللوز كذلك كنشري من عنده، المحمصه. هادو اشياء كنشريهم ابا. يعني هذه الطريقه ديال التقديه ديالتي باش نشرح لكم الناس اللي ما عارفينش، هذه دائما كنديرها. يلا حبيباتي، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، يعني خديتو فكره ديال التقديه ديالتي، ولكن انتظروا لي كيفاش غادي ننظم هادشي في الثلاجه، او غادي نخلي لكم واحد التصويره هنا في لافان ديال لا فيديو كيفاش نظمت الثلاجه ديالتي. ولا بغيتو تشاركوا الفيديو تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي نحطو لكم في فيديو قادم ان شاء الله. يلا كنقول لكم السلام عليكم، كنراكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.